والعدل في الأرض لا عدل ولا ذمم. فالخير حمل وديع طيب كلق، والشر ذئب خبيث ماكر نهم. توفي الشاعر كريم العراقي فجر اليوم الجمعة عن عمر ناهز 68 عام، حسب ما أعلن مستشار رئيس الوزراء العراقي للشؤون الثقافية عارف السعدي. وقال السعدي على صفحته الرسمية فيسبوك: أنعي لكم الشاعر كريم العراقي الذي رحل فجر هذا اليوم في أبو ظبي بعد معاناة مع مرض السرطان. ولد كريم العراقي في منطقة الشاكرية في بغداد عام 1955، وهو حاصل على دبلوم علم النفس وموسيقى الأطفال من معهد المعلمين في بغداد. حصل على جائزة منظمة اليونيسف لأفضل أغنية إنسانية عن قصيدة تذكر، التي لحنها وغناها الفنان كاظم الساهر، برجاء الدعاء للفنان العراقي الراحل بالرحمة يا رب العالمين.